السلام عليكم أصدقائي الطلبة، كدايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ واش فهمتو مزيان الكور اللي حنا خدامين فيه من البداية حتى لهاد لابارتي؟ كلشي مفهوم؟ كلشي واضح؟ الور في هاد الفيديو غادي ندويو على لو ترونسفير دو لا بروبريتي دو لا بروفيزيون اللي كتكون في الشيك و لا جوستيفيكاسيون ديال بياس ديدونتيتي. L'émission du chèque a pour effet de transférer la propriété de la provision détenue par la banque au bénéficiaire du chèque. ملي كنديرو ليميسيون ديال واحد الشيك كيكون الغرض ديالنا هو نقومو بنقل الملكية ديال لا بروفيزيون اللي كتكون محطوطة عند لا بنك، عند البنكي، كنقلوها للمستفيد من داك الشيك. Cette propriété passera ensuite à tout nouveau porteur du chèque. هاد الملكية كتنتقل من بعد لأي حامل جديد ديال هداك الشيك، que ce soit par tradition ou par endossement. يا إما كتعطيه ليه في يديه يا إما كتأندوسيه ليه. L'article 256 dispose en effet que l'endossement transmet tous les droits résultant du chèque et notamment la propriété de la provision. هاد المادة 256 كتقول لنا بأنه l'endossement ديال الشيك كينقل جميع الحقوق اللي كترتب على الشيك و بالأخص الملكية ديال la provision. Ce transfert de la propriété de la provision du tireur au porteur، هاد النقل ديال الملكية ديال لا بروفيزيون من عند لو تيرور اللي هو كيصاوبو الحامل ديال داك الشيك سور لو بلان جوريديك عندها في النطاق القانوني ولا الإطار القانوني دي كونسيكونس دون غروند امبورطونس، كيترتبو عليها شي حوايج قانونيا اللي عندهم واحد الأهمية كبيرة. Ainsi, ni le décès du tireur ni son incapacité survenue après l'émission du chèque ne peuvent affecter le droit du porteur. لا الموت ديال لو تيرور اللي هو مصاوب الشيك ديالو، ولا عدم القدرة ديالو اللي كتحصل من بعد ما كيصاوب الشيك ما تقدر تأفكتي، يعني تأثر على الحق ديال الحامل ديال الشيك بأنه خصو يتخلص في داكشي اللي كاين في الشيك. يعني لا صاوبتي واحد الشيك ومن بعد مولاه مات، راه كيبقى الحامل ديال الشيك عنده الحق في هداك المونطون ديال داك الشيك من عند الورثة ديالو ولا من عند، يعني كيبقى الحق ديالو مضمون. ولا مثلا واحد عطا واحد الشيك ولكن من بعد مبقاتش عنده، مبقاش قادر، يا اما وقعت ليه شي حادثة ولا وقعت ليه معرفت شنو شي حاجة اللي خلاتو انكابابل، راه كيبقى حامل الشيك عنده كامل الحقوق ديالو. دو ميم le redressement ou la liquidation judiciaire du tireur ne peuvent empêcher le paiement du chèque. التسوية ولا التسوية القضائية حتى هي ما يمكنش تخلي لو تيرور ما يخلصش هذاك الشيك اللي كان قام بالإصدار ديالو قبل ما توقع عليه هاد التسوية القضائية ولا التصفية القضائية. En outre, les créanciers du tireur ne peuvent pratiquer une saisie arrêt sur la provision du chèque. هادوك الناس دابا ملي كتوقع التسوية القضائية ولا التصفية القضائية كيديروا السيزي على الممتلكات ديال الشركة. لنفترض لو تيرور اللي هو مول الشركة مثلا دار واحد الشيك، عمر واحد الشيك بواحد القيمة ديال 100,000 قبل ما تدخل لا سوسيتي ديالو في هاد القضية ديال ريدريسمون ولا ليكيداسيون جوديسيير. Les créanciers ne peuvent pratiquer une saisie arrêt sur la provision du chèque. هاد
الدائنين اللي كيتسالوا لي تيرور الفلوس ما يقدروش يديروا واحد الحجز تحفظي على لا بروفيزيون ديال داك الشيك بشرط à condition pour le porteur de prouver qu'il a acquis le chèque avant la saisie. شريطة بأن داك الحامل يبرهن بأنه أخذ داك الشيك قبل ما تبدا هاد لا بروسيدور ديال السيزي. هنا دوينا على لو ترانسفير دو لا بروفيزيون ديال الشيك. هنا ندويو على لا جوستيفيكاسيون ديدونتيتي كتبين الهوية ديالك. L'article 251 a consacré officiellement l'obligation pour toute personne qui remet un chèque en paiement de justifier de son identité au moyen d'un document officiel portant sa photographie. المادة 251 a consacré officiellement l'obligation pour toute personne لزمات أي واحد كيحط الشيك باش يتخلص فيه de justifier son identité au moyen d'un document officiel portant sa photographie. لزمات على أي واحد كيحط واحد الشيك باش يتخلص فيه بأنه خصو يعطي واحد البياس واحد البطاقة ديال الهوية ديالو تكون فيها التصويرة ديالو. وهنا كندويو على بطاقة تكون اوفيسيال رسمية، والبطاقة اللي حنايا عندنا رسمية ومتعارف عليها هي البطاقة الوطنية. ميمكنش ديري كارت ديتوديون تقول ليه دوزني بهادي، لا، كارت ديتوديون كتبقى ماشي اوفيسيال. البيرمي حتى هو واخا راه إيلامان راه جاي من عند وزارة التجهيز والنقل، ولكن في لابراتيك إلا مشيتي للبنكة وبغيتي دير شي حاجة وعطيتيهم بيرمي كيقولك لا، عطيني لا كارت ناسيونال. Comme le texte parle de toute personne qui remet un chèque en paiement, il serait judicieux de savoir de quelle personne il s'agit. هاد المادة هادي كدوي على toute personne اللي كيمشي كيحط الشيك en paiement. خصنا نعرفو شكون هو هاد الشخص اللي لابد خصو تكون عنده البطاقة ديال الهوية ديالو. واش لو تيرور qui doit justifier de son identité lorsqu'il remet le chèque en paiement à son créancier، مني كيعطي الشيك لواحد الكريونسي ديالو شي واحد كيتسالو، ولا او est-ce qu'il s'agit du porteur ولا هذاك الحامل ديال الشيك lorsqu'il présente le chèque à la banque pour recouvrement، مني كيدي الشيك للبنكة باش يقوم بالتحصيل ديال داك المونطون اللي كاين في داك الشيك. ما عرفناش حيت هنايا دايرين toute personne هنايا. D'une part, parce que le texte parle de la personne qui remet le chèque en paiement dans le sens de l'émission. هاد التكست هاد المادة كدوي على الشخص اللي كيقوم اللي كي رمي يعني remettre كيقوم بالتقديم le chèque en paiement dans le sens de l'émission. مني هادشي كيمشي في المعنى والسياق ديال ليميسيون، يعني مني كتكون يلاه كتصاوب. Si le législateur avait l'intention de viser le bénéficiaire، كون كان المشرع الغرض ديالو يقصد المستفيد الحامل ديال الشيك ماشي اللي كيصاوبو، il aurait parlé de toute personne qui présente un chèque au paiement، كان غادي يقول أي شخص كيقوم كيدي الشيك باش يتخلص فيه. D'autre part, ce qui conforte encore cette position اللي كيزيد كيأكد لينا هاد الفرضية هادي هاد الموقع هادشي اللي قلنا، c'est que l'article 251 figure parmi les dispositions du chapitre 1. هاد l'article 251 كاينة في الشابيتر 1 اللي هو ريلاتيف لا كرياسيون ديال الشيك، اللي هو هاد الشابيتر 1 ريلاتيف لا كرياسيون ديال الشيك، يعني كندويو على اللي كيدير ليه ليميسيون اللي هو لو تيرور، et non pas dans le chapitre 4 relatif à la présentation et au paiement du chèque. وما كاينش هاد الارتيكل هذا في الارتيكل في الشابيتر 4 اللي كيدوي على تقديم
للأداء ديال الشيك. يعني هادي تاهي كتأكد لينا بأن هاديك توت بيرسون راه كندويو على لو تيرور ماشي لو بينيفيسيار. On pourrait penser qu'il aurait été plus simple pour lever toute ambiguïté. نقدروا نفكروا qu'il aurait été plus simple بأنه كان يقدر يكون سهل باش نحيدو أي لبس que le texte de l'article 251 emploie le terme tireur. كان عليهم يكتبوا في بلاصة هذيك toute personne tireur نيشان ويهنيونا au lieu de l'expression générale toute personne. في بلاصة ما يكتبوا لنا toute personne ما كتعرفوا واش لو تيرور كيدوي على لو تيرور ولا على البينيفيسيار. C'est que cette expression englobe même le bénéficiaire d'un chèque qui peut le remettre en paiement à un nouveau bénéficiaire en l'endossant, auquel cas il doit justifier de son identité. لأن هاد toute personne راه كتجمع لنا ما بين البينيفيسير ديال الشيك qui peut le remettre en paiement à un nouveau bénéficiaire en l'endossant. هذاك البينيفيسير يقدر حتى هو يعطي لواحد آخر ويأندوسيه ليه حتى هو يخلصو به. auquel cas il doit aussi justifier de son identité. حتى هو غادي يولي فحال الشكل ديال لو تيرور النهار الأول اللي بغا يعطيه ليه. حيت لا سيتوياسيون الأولى كان لو تيرور مع لي بينيفيسيير خاصو جوستيفيكاسيون ديال بياس ديدونتيتي. الوغ مني كيشدو لو بينيفيسيير وحتى هو كيولي كيأندوسي لواحد آخر. يعني راه كيولي فحال إلا هو المالك ديال الشيك ديال لا بروفيزيون وكيأندوسيه يعني كيعطيه لواحد البينيفيسيير جديد. مكيبقاش هو البينيفيسيير كيولي هو داك الشخص الثالث. يعني حتى هو خاصو يوري ليه لاكارت ناسيونال باش يتأكد بأنه هو النيت اللي غادي أندوسي ليه هداك الشيك. غادي نحبسو ان شاء الله حتى لحد هنايا باش الفيديو الجاي غادي نبداو هاد لو تيتر نيميرو 4 لا سيركولاسيون ديال الشيك كيفاش كيتم المداولة ديالو ما بين التجار وما بين الناس. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي دويت عليه اليوم هاد الفيديو. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير الاسئله ديالكم غادي نجاوبكم في ظرف ساعه ساعتين. المهم ما غاديش نتعطل عليكم في اقرب وقت غادي نجاوبكم. عجبكم الكونتوني ديال هاد لي فيديو وريو الاصدقاء ديالكم حتى هما باش يستافدوا تعم الفائده. ديروا ابوني باش دائما توصلوا بالجديد. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.